السلام عليكم مشاهدي قناتنا الكرام. ربما يتساءل البعض، هل الحيوانات تشعر مثل ما يشعر البشر؟ فالحقيقة نعم، وهناك حيوانات تبكي على موتاها مثل البشر، فقد خلق الله سبحانه وتعالى جميع الكائنات الحية بمشاعر صادقة، وقد تنفطر قلوبها حزنا على وداع الأحبة، فترتبط الحيوانات ارتباطا عاطفيا ببعضها. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا هكذا تودع الحيوانات موتاها. تعيش قرود اللنغر الرمادي بشكل رئيسي في الهند، وهم يتعاملون مع وفاة أحد من فصيلتهم كمثل البشر تقريبا. قام أحد العلماء بوضع ريبوت مزود بكاميرا في صورة قرد لنغر حقيقي بالقرب من بعض القرود. أمسك أحد القرود به، وأثناء تفقده سقط منه عن طريق الخطأ من الشجرة. أدرك أنه قد مات بسبب إهماله في حمله جيدا، فأعلن القرد على الفور حالة الحداد على جثة القرد الريبوت، وظل وكأنه يشعر بالذنب في تسببه في حدوث ذلك الأمر. تجمعت باقي القرود حوله وظلت تقبله بلطف وكأنهم في جنازة حقيقية، وظل باقي القردة ينظرون لأشبالهم ظنا منهم أنه أحد أبنائهم، وهذا ما يثبت صدق مشاعر الحيوانات حول موتاها. ولكن إجراء مثل هذه التجربة هو أمر قاسي على القرد، لأنه يمكنه أن يشعر بالذنب لبقية حياته بأنه المتسبب في وفاته. عندما يموت أحد الغربان، فتجتمع طيور الغراب جميعها حول موتاها وتصيح بصوت عالي لفترة طويلة، ويرى الكثيرون فكرة مفادها أن ذلك جزء من طقوس جنائزية تقوم بها هذه الطيور. لكن الحقيقة ظلت تشكل لغزا إلى حد كبير، فليس لدى العلماء إلا القليل ليستندوا إليه في ذلك، باستثناء الشواهد الشفوية لمثل هذه السلوكيات. ولكن قامت إحدى الباحثات بعمل تجربة لإثبات صدق مشاعر الغربان، فقامت بزيارة منتزه وأطعمت الغربان بعض المكسرات، ثم بعدها بقليل ظهرت في نفس المكان بشكل مختلف، حيث وضعت على وجهها قناعا مخيفا لتخفي ملامح وجهها. وقد حضرت إلى المكان وهي تحمل غرابا ميتا بين يديها، ووضعت بعض المكسرات أيضا للغربان، فتجنبت الغربان تماما التقاط الطعام الذي وضعته، وقامت بسلوكيات تتسم بالعنف والمهاجمة تجاهها. وبذلك الأمر كانت تحذر الغربان باقي فصيلتها في المناطق القريبة من هذا الخطر. ثم في اليوم التالي عادت إلى الحديقة وهي ترتدي نفس القناع، ولكن لا تحمل معها غراب ميت في يديها. ولكن كانت لا تزال الغربان تتجنب الطعام الذي تقدمه لها، وظلت تصرخ بطريقة عدوانية فقد تذكروها. ثم في اليوم الذي يليه جاءت إلى الحديقة، ولكن بمظهرها الطبيعي، وقامت بمحاولة إطعام المكسرات للطيور مرة أخرى، لكنهم قاموا بالتقاطها ولكن بالمزيد من التردد والحذر، فيبدو وكأنهم شعروا بتهديد صادر من هذا الطعام. فالغربان ستتجنب منطقة أو شيء ما يعتبر خطرا على جنسها، وتدرك هذه الطيور ما يعنيه الموت وتعرف أن تهابه ومحاولة تفاديه. ولا ننسى أن الغراب هو أول من علم الإنسان كيف يدفن الموتى، فهو مخلوق ذكي للغاية. تعيش غالبية البطاريق في القطب الجنوبي وتتكيف مع المناخ القاسي هناك، فتصل درجة الحرارة هناك في بعض الأوقات إلى -40 درجة مع رياح شديدة. فتجتمع البطاريق معا في مجموعات لكي تقوم بتدفئة بعضها البعض، وتقوم البطاريق الكبيرة بحماية صغارها من هذا البرد القاسي بوضعهم أسفلها. وفي ظل ذلك الأمر مات أحد البطاريق الصغيرة التي فقدته أمه أثناء العاصفة، وعندما وجدته بعد البحث عليه كثيرا كان قد فات الأوان. حاولت الأم مساعدة صغيرها بأن ينهض ثانية لكن دون جدوى، فأدركت الأم أنه قد مات، فأخفضت رأسها ناظرة إلى منقاره وهي تبكي. وبعد لحظات اقتربت منها أم أخرى لمواساة هذه الأم التي فقدت صغيرها.
تعيش الأفيال في قطعان كبيرة ويشكلون روابط قوية بين بعضهم البعض، فعندما يموت أحدهم يقومون بلمسه بخرطومهم بحذر شديد لمحاولة إيقافه على قدميه، وعندما يدركون أنه قد مات فيبكي بقية القطيع حزنا على موته وينفخون بصوت عالي، ثم يقومون بوضع بعض أوراق الأشجار على الفيل الميت ويظلون لعدة أيام يقفون بجانبه لفترات طويلة في صمت تام. وأيضا عندما تكتشف عظام أحد الفيل المتوفية منذ فترة طويلة فيقومون بوضع بقايا الجثة بالقرب من بعضها، وهذا ما يدل إلا على صدق مشاعرهم تجاه بعضهما وإحساسهم الصادق. يعتبر الشمبانزي من أذكى الحيوانات على الإطلاق، فالقاعدة الوراثية له تتزامن مع الإنسان بنسبة 90%، مما يعني أنه يمكنه التواصل بلغة الإشارة. كانت هناك حديقة مسيجة بها 43 من قرود الشمبانزي، وعندما مات أحد القرود بها تم التجمع حوله من قبل القرود الأخرى، وعلى مدى وقت طويل ظل جميع القرود صامتين تماما وكأنهم في جنازة حقيقية. وقام بعضهم بمحاولة لمس جسم القرد الميت بلطف لعله يقوم ثانية، وقام قرد آخر بمحاولة ضربه على بطنه لكي يستفيق. وكانت هناك إحدى القرود التي فقدت ولدها حديثا، فقامت بالذهاب وإحضار جسده على الفور إلى مكان الحادث، وجلست تتفقد جسد الميت بلطف، وربما ربطت الحدثين ببعضهما وجلست تفكر في هدوء. يعتبر الحوت الطائر من الثدييات، فعندما يفقدون أحد من فصيلتهم فمن الممكن أن يتجمعون على الشاطئ ويفعلون بعض الطقوس الحزينة. فهذه الأم قد توفي شبلها في قاع المحيط، فقامت بالتمسك به من رأسه وسبحت به وكأنها ترفض فكرة موت شبلها. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.